اهلا بيكم في فيديو جديد. اتمنى يا رب يكون كلكم بخير النهارده، واستكمالا للفيديوهات اللي بنعملها عن الامراض اللي بتصيب الطيور. هنتكلم عن الكساح وازاي بيصيب الطيور. هنقسم الفيديو عشان يكون سهل وبسيط لاجزاء. اول جزء هنعرف ايه هو مرض الكساح، تاني جزء هنعرف ازاي بيصيب الطيور وايه اسبابه، تالت جزء هنعرف ازاي نقي طيورنا منه، ايه الوقاية من مرض الكساح، والجزء الاخير هنعرف ايه هو علاج الكساح. يلا بينا نبدأ الفيديو. اول حاجة نبدأ بيها الفيديو هو تعريف مرض الكساح نفسه. مرض الكساح ده من ابرز التشوهات اللي بتأثر بشكل مباشر على العصفور، بتأثر على مظهره الخارجي، بتأثر على قدرته على التواصل، ان هو يوصل للاكل ياكل، ان هو يشرب، ان هو يقدر يتعامل مع طيور تانية. يعني من الاخر العصفور بيبقى في حالة عجز. طبعا الكساح بيسيب رجل الطائر، ولو صاب الرجلين بيبقى حاجة صعبة جدا، وبيبقى سهل على المربي اللي هو يلاحظ حاجة زي كده، لان بتظهر اعراض الكساح على العصفور من وهو لسه زغلول. وطبعا كل ما كان التشخيص اسرع وبدأت في العلاج اسرع، وكل ما كان سن العصفور اصغر، كل ما كان استجابته للعلاج اسرع وبيخف بصورة اسرع. النقطة اللي بعد كده اللي بنتكلم عليها هي أسباب الكساح. الكساح ليه كذا سبب عشان يسيب العصافير. أول حاجة بيكون الأهالي نفسهم عندهم نقص في الكالسيوم، أو ضعف ونقص في فيتامينات معينة، أو ممكن أنت ما بتحطش نشارة خشب عند الزغاليل في العش أو في البياضة، فبالتالي الأم بتريح على الزغلول فبيجيله كساح، أو بيكون عدد الزغاليل كبير. فطبعا النشارة بتبقى مفيدة جدا في الوضع دوت. فطريقة حضن الأم للصغار بتفرق جدا في الموضوع دوت، ممكن يكون قلة خبرة منها. كل الحاجات دي بتؤدي ان ممكن الزغلول يجيله كساح. طيب تعالى نعرف بقى مع بعض ازاي تحمي طيورك ان ما يجيلهاش كساح، وازاي تحصنهم وتاخد كل احتياطاتك. اول حاجة هتعملها لازم تهتم بالكالسيوم جدا للطيور، خصوصا في مرحلة تجهيز العش. يعني هتهتم بالبيض بالبقسماط، وجبة مهمة جدا، خصوصا القشر بتاع البيض يكون موجود في الوجبة. هتهتم ان انت تحط عظم السيبيا او الحبار باستمرار جوه القفص. الخضروات المتنوعة، التنوع في الاكل بصفة خاصة هيمد العصفور بكل الفيتامينات والمعادن اللي هو محتاجها. دي حاجة من جهة تجهيز العش، ومن جهة لغاية ما العصفورة تبتدي تبيض. الحاجة التانية بقى وهي وقت ما تكون العصفورة راقدة على البيض، تبتدي البيض يفقس. لو في بيض مش مخصب ما تشيلوش وترميه. ادام في زغاليل موجودة خلي البيض اللي مش مخصب ما تشيلهوش من العش، لان انت كده هتضطر ايه، لو انت شلت البيض العصفورة هتبتدي تريح على الزغاليل، خصوصا لو هي خبرتها لسه قليلة او اول عش ليها او معاه زغاليل كتير. طيب تعال نفترض دلوقتي ان عندك عصفور عنده كساح او زغلول، وطبعا زي ما قلنا كل ما كان العلاج في سن اصغر كل ما كان احسن. تعال نفترض دلوقتي اللي هو عنده كساح، هنشوف العلاج مع بعض هيكون ايه. اول حاجة بنستخدم حاجة اسمها كلبش. كلبش دوت بيتجاب من عند محلات الطيور، هيتحط في رجل العصفور دوت، بيقفل على رجل العصفور. وكل طبعا ما كان اصغر العصفور كل ما هيستجيب اسرع. بيقعد الكلبش في رجل العصفور من اسبوع او لغاية ما يتم الشفاء باذن الله. في بقى علاج اسمه فيدروب، وده فيتامين بشري لعلاج الاطفال للين العظام والكساح. الفيدروب دوت بنجيبه وبنحط منه 10 نقط على المسقة، وبتتغير كل 12 ساعة. ده بيبقى مفيد جدا برضو في حالة الكساح. تالت حاجة بنحط نشارة عند الزغاليل اول ما بيكمل عمرهم، يعني اخر بيضة تفقس تكمل عمر الزغلول بتاعها 5-6 ايام، تبتدي تحط نشارة، وبعد كده بتبتدي تغيرها كل 10 ايام. واخر حاجة زي ما قلنا مش هنشيل البيض الغير مخصب لحد ما الطيور بتاعتنا كلها تسند نفسها وتقوم، عشان ما نسمحش للانثى اللي هي تضغط على زغلول فيجيله كساح. في نهاية الفيديو اتمنى تكون استفدت مني. ياريت تدعمني بلايك وتعمل اشتراك للقناة عشان نكبر، وهنكبر بيكم بإذن الله.